غلبهم. أنس معاك اللي ينسم؟ ايوه انزل لهم من فوق. ايه لا تروح. تعال اطلع من الجهة الثانية من نفس شوف انس نازل. انت اطلع مكان ما طلع انس من الجهة الثانية مكان ما نزلت. انس طلع على الدبل الخفيف. والله شكل الدقن حيطير صح؟ هذا هو؟ لا ما جاهز. ما جاهز؟ الدقن ترى حيطير الدقن. هيا اصبر اصبر خلي الافلانش يروح اول. يا روح افلانش. توقف عارف يكون فوق هذه. دبل خفيف. كيف السيارة خليها شغالة؟ خليها عشان نروح. ليه يرفع رجله؟ والله والله يا حد يقول لا. أنس ترى ما عندك تطلع من عندك. طاح ولا ما طاح؟ إلى الآن ما احنا شايفينه. انزل شوية. انزل شوية. لا ما طاح. يقولوا هو ربط بها امس ربط بها بالسلك صب. انا اروح خلوه مو من الحجار. انتبه المكان هذا فوق 5. هي كانت 4 طلعت درجة الحين صارت 5. عندي عمي طلعت علامة شو اسمه التنسيم. ايوه حتى عندي التنسيم حق الكفرات. ايوه انت ما نسمت. نسم الكفر كذا. يفصل الزولة تترفع. لازم تشتري مداس كبير. لازم تشتري مداس كبير. مشي حالك قول الصينية يجي شوف اخترنا له طلعة. يا صينية روح يا طولي. ايش يسوي ذا؟ خلاص خلوه امشي من عندك. خلاص روح. بسم الله. يلا روح رقم 1.
يمين يمين خلاص. فيها كفرات من السماء. عندك مشكلة. هذا بدون دبل ولا ايش؟ بدون دبل؟ افصل مانع الانزلاق وحطها في سبورت رقم 1. حط على 1 كل شيء شغل السبورت. مانع الانزلاق قفلته بعدين لو شغل كان عن بهجة. شوف عندنا بخشبين. بس رامي بنزين النوس. روح ادعس.